الفلاح المصري النشيط في صباح يغمره الندى، كانت الشمس تطل بخجل على الحقول الخضراء، وهناك وسط الطين والماء يقف حسن، فلاح مصري بسيط لكنه أقوى من الشمس ذاتها، يستيقظ قبل الفجر، قبل أن تغرد العصافير، وقبل أن يفتح أحد عينيه، يحمل فأسه على كتفه وكأنها راية كفاحه اليومي. بين يديه تتفتح الحياة، يحول الأرض الجافة إلى خضرة، ويجعل من كل حبة قمح حلما جديدا لمستقبل أولاده. رغم التعب ورغم الحر لم يعرف يوما معنى الكسل. وجهه متعب، لكنه يحمل ابتسامة انتصار في كل مرة يرى فيها زرعه يكبر أمام عينيه. يقول حسن دائما: الأرض دي زي الأم، لو زرعتها بحب تديك خيرها بدون حساب. ومع كل موسم حصاد لا يحصد فقط القمح، بل يحصد كرامة وتعب وشرف. الفلاح المصري هو الجندي المجهول اللي بيزرع لنا الأمل وبيحافظ على تراب بلده بإيديه. هو البطل الحقيقي اللي عمره ما اتكلم عن نفسه، لكن الأرض بتحكي عنه في كل خضرة بتطلع وفي كل سنبلة بتتهز مع الهواء. فلما تشوف فلاح ماشي في الحقل، افتكر إن وراه قصة كفاح